تعالوا اشوفكم شنو وصلني من SHEIN. اول شي وصلني هذا البوت اللي كلش حلو، بس اطلبوا قياسكم، لا تطلبون اكبر من قياسكم. انا طلبت اكبر من قياسي 37، فكرت انه المفروض اكبر من قياسي، بس لا، جيبوا قياسكم. لا حد يسالني ليش بوت، جايبتهم عمود اسوي لكم فيديو styling كلش حلو. طلبت كلش هواية من هذول اللي ينشدون بالراس، شفتوني صورت بعض من عندهم بالفيديو اللي راح. هاي راح مو اكثر، هاي لو هاي هيك شي. so الفيديو ال styling اللي حكيت لكم عنه، جبت هاي القطعة، تجي شفافه، ما اريد احرق لك عليكم، بس تجي هيجي مثل البوليرو او هيك شي. وجبت وحده ثانية بس لونها ابيض، نفس الفكرة بالضبط. هاي التنوره ويا الفيديو مال styling ويا البوت. شوفوا، هي تنلبس على فكرة واحده، بس انا اريد اسوي بيها layering. هي تجي بداخلها شورت، لان انا اريد البسها فوق شي، فببساطه قصيت الشورت. جبت بعد هذا الحزام اللي already شفتوني صورته بالفيديو اللي راح. هاي التراتشي اللي تجي حديد، انا عبالي بلاستيك. يلا نفسح ال look. جبت بعد هذا الفستان، اسوي له styling بفيديو ثاني، راح تشوفوه بواحد من الفيديوهات اللي جايه. so اخر ثلاث اشياء لاختي مو الي، حد ينتقد لانه انا نفسي ناقده. So this is فستان، this and like this، يذكرني بهانا مونتانا. تي شيرت كأنه واحد لابس شي جوا. واخر شي هو قميص like نص ردان جدا عادي. فستانك.